السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ مبروك عواشركم، مبروك عيدكم، ان شاء الله يدخلوا عليكم الصحة والسلامة. اليوم غندير معكم واحد الحليوه اقتصادية، كلشي عندكم في الدار، ديال الدراويش، ديال المساكين، ديال الحصيرة. لازم كينوع شوية هوك شوية. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، ان شاء الله علينا وعليكم الصحة والسلامة. المكونات بسيطين، كلشي كاين عندكم في الدار. هانتوما رابعه ديال الزبدة، ولكن قد حيدت منها واحد الطرف. هانتوما هي هذه الزبدة، كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده، بيضة وحده، هي بيضة وحده، وقريصه ديال الملح، وواحد عوايشقه صغيرة ديال الكليكوز، وشوية ديال النكهة. ديري النكهة اللي بغيتي، انا غادي ندير النكهة، انا غنوريكم النكهة اللي غندير. يلا دوكا ديروا معايا، ندير المكونات ونرجع معاكم، ما بغيتش نطول عليكم اختي الفيديو. نتوما درت الزبدة ها هي قطعتها، انا غندير سكر داك سنيده كاس، انا غندير كلشي، راه كنت بغيت نديرو في اشوار، ولكن بغيت نخدم معاكم واحد دقه دقه. وكاس الزيت، قريصه ديال الملح، فانيا فاني، كلشي غنديرو خطره وحده ونخدمها معاكم. كراميل كيعطيها واحد النكهة زوينة. داكشي اللي بقى عندي، درت شوية الحلوى بقى عندي هاد. انا غادي غنخدمها معاكم وغادي نرجع معاكم اختي باش ما تطولش تتولي كي البوماده، وغادي نرجع معاكم. هانتوما البنات بيضة، ها شفت انا جاتني صغيرة درت جوجات، درت وحده درتها وها الاخرى. وغادي ندير واحد العاشق ديال الكليكوز، عاشق ها هي. غادي ندير لكم المكونات هادو كلهم نخلطهم. هي دوك ترجعت كي البوماده، ديك الزبدة اللي وريتكم المكونات اللي درت ترجعت كي البوماده. ها لا تا اللي عندو شي كتاف يلاه يبانوا عليه. بغيت ندير اشوار، زعما الانسان اللهم يعود يدير اختي هذيك الماكينة اشوار اختي يديرها بنادم ويتفادى اختي، راه الجهد ما بقى، الجهد الى جهد الله. والدقيق على حسب الخليط، شوفوا الدقيق راه كاين اللي كيشرب وكاين اللي ما كيشربش. المهم انا غادي نشوف، دايرة درتها دابا كيلو لاروب، نشوف شحال دخلت ليا هاد. انا غادي بسم الله، الله انا دوك نديرها ونرجع معاكم باش من. هانتوما البنات ها هي العجينة، هي عجنتها دخلت ليا، بقى ليا واحد شي عاشق هكاك ولا عاشق ونص ديال الدقيق من كيلو لاروب. هانتوما ها انا دوك غادي نديرها في البلاستيكه وغندخلها للثلاجه لتحت ترتاح، وغادي نرجع معاكم باش غنشكلها. يلا وهانتوما معايا ان شاء الله ملي نبدا نشكل فيها. هانتوما البنات ديك العجينة اللي قلت لكم اللي صاوبت معاكم اقتصادية، ديروها لوليداتكم في هذا العيد وليكم نيت نتوما الضيوف ديالكم، مشيتو عند شي حد دير ليه شي طبيسي اقتصادية اختي وما فيهاش مكونات بزاف، لازم كينوع وصافي. داكشي ديال بريستيج، ديال البريستيج ديالي كيف هي يدير شي حاجة اللي دايرة، ولكن انت ديال الحصيرة حاجة بسيطة ديروها. دغيا تصايبيها، تسالي كاع عجنيها. كون جوج بيضات، نص رابعه ديال الزبده، كاس سنيده، كاس الزيت، النكهة علاش ما بغيتي. هانتوما البنات تنوعي طبيصيل، تنوعي بيه. انا دابا درت، انا رديت هاد الدير، راني عا بغيت نشارك معكم هادي. انا ها انتوما البنات السمك ديالها ما تكونش غليظة وما تكونش رقيقه. هانتوما شكيلها زوين بحال الضرا وزوينه، حتى هي تشكلوا بها. بنادم راه يدير بريستيج، ولكن هذه ديريها حتى هي زوينة، حتى هي تعمري بها الطبسيل بلاطو ديالك. ودغيا دغيا هانتوما راه دارتها، دايرها في الفران. ها بغيت نوريكم كيفاش شكلوا بيه، شكلوا بيه حلوة العيد. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة وطول العمر والصحيحة كاع المسلمين، كاع المسلمين اختي يدخلوا عليهم الصحة والسلامة والرزق والتيسار لوليداتهم. كدور تخدمي هوك وتخدمي هوك باش كتجيك واحد الزواقه مختلفة على ديك اللي كدير. عاد كتجي ديك الزواقه مختلفة، ماشي بحال هذيك اللي كتعاد دير، كيكون كتجي بحال معرجه. هانتوما البنات بسيطة بسيطة، دغياك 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 تصايبوها ودغياك تديروها، دخلوها للفران. انا دابا دخلت لاطا وحده، دخلتها دخلتها، وما بغيتش نطول عليكم الفيديو، نرجع معاكم. هانتوما البنات انا درت حيت ديك ديال الحصيرة، دابا انا غادي ندير معاكم هاد الشكيل. ها هانتوما هادي ديال غنزوقو بديك واحد الطابع غنوريه ليكم. حيد الزيادة. انا غنبقى معاكم حتى ندير هذا الشكل وغادي نرجع معاكم، حيت ما بغيتش اختي نطول الفيديو، راه الفيديوهات عندنا شوية كيكونوا طوال. غادي نزوقوا بهذاك ارابيسك، هذا ما كاينين، هذا الشكل، هذا الاخر جديد، وهادو كاع هاد المنتفات كلهم خرجوا جداد، هادو كلهم هادشي خرج جديد. هادشي تختاري الزواقه اللي بغيتي. المهم انا نكمل بهذا وغادي نرجع معاكم. هانتوما البنات انا غندير معاكم هذاك منتف ديال الشوكولاط. نتوما البنات غادي نديرو كاع، كديري الشكلاط مسحوها بهذا، ها ما كيخلي لا طراسه. شوفوا لا خاصت شي حاجة ديروها. ها انتم البنات انا نخليه تينشف وغادي نجي ندير فيه هذا ديالو. انا نديرو رجع معاكم. ها انتم البنات، ها انتم نديرو انا غادي نستمر في تنصايب كاع داك العدد اللي بغيت واللي قدني على حساب صابلي، وغادي نرجع معاكم انتم البنات باش نوريكم كيفاش. يلا وانتم معايا. انتم البنات داك صابلي اللي درت معاكم انا تما كندير فيه هادو، صاوبتهم هذاك. انتم البنات صايبت معاكم هاد الطابع اللي ولا دابا كله سرابيك. انا كندير لي دابا كنزوقو من هذا بال noisette. هذا ال noisette انا بغيت نبدل الشكل، ما بغيت ندير فيه لا حقيق ولا هذا، درتو بال noisette. ها انتم البنات انتم البنات الانسان في هذا العيد يشكل حليوات يشكلهم. انا غنوريكم الشكيلات اللي درت. ها انتم راه درت منهم، راه دابا بغيت نشارك معاكم نوريكم كيفاش. ها هما شتيو، ها هما. درت لهم الوسط، درتهم بهذاك اللي بحر خرج السيراميك بحر خرج، درتو بيهم هاد المنتفات، هاد الطابع، ودرتهم وعمرتهم من الداخل بال noisette من الوسط ال noisette. انا غنزيد معكم وحده اخرى. هانتوما البنات الطوابع درتهم البارحة، حتى هادشي ديال الزواق كيشد ليد، هادشي ديال الزواق كيشد ليد. ندير من الوسط من هنا. لا كان هذاك هاد ال noisette راه شريتو انا effilé، تلقاو شوية غليظ هر دقدقوا بيديكم، حيت effilé شريتو. ها بغيت نبدل شوية ندخل عليه واش ندير العقيق ولا واش نديرو. كتابتي عليه باش ما يطيحش. هانتوما نزيد معكم واحدة اخرى. هذا نقيو تقادو يكون فيني. هانتوما البنات نزيد معكم واحدة اخرى. وعيدكم مبارك سعيد، يدخلوا عليكم الصحة والسلامة، يدخل عليكم الشهر إن شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر والرزق والتيسير نتوما وليداتكم. وداز من العمر، ما رمضان باقي هو داز من العمر. أسعدات فعال الخير، أسعدات أختي فعال الخير، ما داز باش عطا الله وداز إنسان. الحمد لله كلشي موجود، كلشي موفر، كلشي الحمد لله. نتوما البنات تديروه باللوز effilé، ديروه بكاوكاو، ديروه باي حاجة بغيتو ديروه بها. انا بدلت شوية درتو بال noisette. غنزيد معاكم واحدة اخرى. ودرت ليها انا عار داك الكليكوز هو اللي باش لاقيته. بغيت نبدل شوية هذا. هانتوما البنات المهم تقادو داكشي تبقاو معاه، هو راه كيشد ليد هادشي ديال الزواق كيشد ليد. انا ما كندير لحد، ما كندير على ولادي وصافي. كيجي عندك شي حد حطيت بيصيل. بغيت نمشي هانتوما البنات انا غنوريكم الشكيلات. هانتوما درتها، انا غنوريكم بلاطو. هو درت هاد الطابع ديال ارابيسيك. والله الا التسميات اللي ولاو يقولوا لنا. ودرت هاد الشكل ديال الحصيرة، درت هاد الشكل درتو بالشوكولاط ها هو. ودرت هاد الشكل اخر. انا غنوريكم ان شاء الله الطبيصيل مشكل. بنادم. هانتوما دوك هانيا بلاتي شويه، غادي نرجع معاكم بين ما قاديت شي لاخر. هانتوما البنات، انا غندير التعليكه اللي باش غنعمر واحد صابلي. هانتوما انا درت نص كاس ديال العسل، وها هي درت هنايا 7 ديال الشوكولاط. غندير واحد عاشق ديال السكر، كاع ما نكثر السكر مع حلو. وغادي ندير الكليكوز، ها باش انا كاع هادو غنديرهم مرة واحده، وحتى يديروا لي تخالطوا لي هنا فوق البوطه، عاد ندير عليهم الشوكولاط باش غنعمر واحد هذيك. وهانتوما معايا، هانتوما البنات، ها هو خليتها تطبخ لي، دار ديك الكشكوشه. وانا دوك غندير 7 ديال الشوكولاط. ها انتما غتشوفوا على حسب الخليط، شوفوا الا كان جاكم خفيف زيدوا الشوكولاط. انا دوك ها هي زدت انا كاع وحده اخرى. نخلط هادشي، نخلطو ونرجع معاكم باش نطول الفيديو. هانتوما البنات، راني جبت صابلي، ها هانتوما، هانتوما كي موحد بالحموريه كيجي مقرمل وزوين. هانتوما البنات، هانتوما شوفوها، هانتوما ما مفورمي ما والو. ها هانتوما البنات، يلاه جبدتهم الفرارة باقي سخون، والله الا باقي سخون. ها هانتوما البنات. المهم دابا هذا راني رديت ثاني جوج لاطات رديتهم، وباقي لي العجينة هنا بين ما حتى انا الفران عندي على قد الحال. المهم ملي يخرجوا لاطات نعاود نكمل هادو ونوريكم ان شاء الله. هانتوما البنات، عندك الشوكولاتة هو صوتك اللي غندير به الشوكولات اللي صوبت، هو العسل ونص كاس ديال العسل. بسم الله. وعاشق ونص ديال السكر ديال سنيده. هانتوما البنات كندير به هنايا باش هادي ديك الحلوة ديال الحصيرة اللي كنت درت معاكم، انا غندير فيها واحد العقيقات، ها هما 3، ونخليهم حتى تيشدوا شوية حيت باقا سخونة. هاد الكناج اللي درت باقي سخون باش نديرو نعمر به. ها نتوما البنات، دوك غنعاود نوريكم، تعال نوريكم البنات. ها نتوما ندير فيه العقيق، نزيد معكم وحده اخرى. نزيد معكم وحيده اخرى. درت معكم ديال الحصيرة. ها غنخليه هنا حتى يشد راسو، يشد راسو. هانتوما البنات باقي شوية داير، باقي سخون، يلا حتى حيدتو من البوطه. هانتوما البنات، ها ندير ثاني، نزيد معاكم وحيده اخرى. يلا بغا يبدا يشد، راه باقي خاكوك باقي سخون. ثم نخليه حتى ندير فيه دوك العقيق. تخليوه عادي، بغيتو ديروا عقيقات ديروا اللي يعجبكم نتوما. انا قلت ندير فيه عقيقات كيزينوا شوية. هانتوما البنات، ونخليه تيشد راسو مزيان، عاد نديرو في البواطه. غادي نديرو في البواطه. حلوة العيد عجينه وحده راه تخرجي منها العجب. انا دوك عجينه وحده درت منها انا كاع هاد الحليوات اللي كتشوفوا كاع درتهم منها. نتوما البنات ها كنبغيش نطول عليكم اختي الفيديو، راه كاين اللي كيمل الفيديوهات. هكا ما كتفرجوش ليا في فيديوهاتي، ما عجبتكمش يمكن هادشي اللي كندير. هانتوما البنات نخليهم يديروا. هانتوما البنات هذه الحلوة ديال الحصيرة حتى هي درتها. المهم كاع وريتك الشكيلات راني درتهم ووريتهم ليكم. اما دوك انا غنخليهم هنايا تيشدوا روسهم باش ما تبقاش تسيح هذيك باقا سخونة، وغادي نرجع معاكم البنات. هانتوما انا درت معاكم هادي ثاني هاد الشكيل ثاني على الحصيرة. ها هاد الشكيل ها هو ثاني درتو عمرتو، راه بغيتو عاد تينشف باش ما يسيحش ليا، عاد غادي نديرو. هانتوما البنات هانتوما عجينه وحده تشكلوا منها كاع الشكيلات تشكلوا منها. هانتوما البنات حنا درنا حليوه تاع العيد درناها دابا تنشف ونستفوها ان شاء الله في سوبيره، ونديروا ليها السلوفان باش ما تبردش. ايوا حنا درنا حليوه العيد، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة، ومبروك عواشركم. وديروا ليا واحد ال like وصيفطوا ليا قليبات وشوفوا هادشي واش كيعجبكم ولا ما يعجبكمش. حنا درنا شكيلات نيت. هانتوما البنات درنا شكيلات، راه دابا غادي تشوفيهم هاد الشكل هذا، ودرنا هاد الشكل ديال اراباسيك لا سميتو سميتو كاع ما عرفت سميتو، ماشي ما عرفتهاش تلفت عليا. درنا هذا نيت ثاني بالحصيره، ولكن درت ليها الشوكولاط. ها درت ليها الشوكولاط. هانتوما البنات ثلاثة النويعات، وراه واحد الشكيلات اخرين دابا تاهما درتهم في القناة. درت على جوج خطرات، درت شكيل عصري ودرت هذا تا هو عادي. الناس اللي دايرة العجينة زعما ساهله ماشي شي حاجة كثيرة، فيها داكشي كلشي عندكم، سنيده في الدار، الزيت، جوج البيضات. تبارك الله خرج ليا شحال داك، ودرت كيلو لارو بقات منا واحد شي نص كاس. المهم راه غادي تشوفوا العجينة في هذه. ودرت هذا الشكيل حتى هو، هذا خارج جديد، هذا خارج جديد باقي داير خارج جديد. هما ماشي راه قديم، ها هما دوك هاد الطوابع شكلوهم هاد الشكيل حتى هو. والمهم هانتوما البنات غادي نصايب هادو ونقادو في شي بلاطو ونوريه ليكم عبين ما نشفو هادي باش ما تسيحش ليا ديك التخليطه، ما تسيحش ليا. انا درتها عاد الشوكولاط، وريتكم بالشوكولاط وسنيده والكليكوز والعسل، ودرتهم تا داروا فادو طلعت فيهم الغليه، ودرت عليهم 8 الشوكولاتات، ودرت عمرت بهم هذا الصابلي لقيت بهم وعمرت بهم. ها انتم البنات، ها انتم، ها ما كي زعما ما كيتفورما، ما كي زعما يولي كبير ولا يولي داير. لا انا راه عفوية، راه كنقول هذاك الشيء اللي جاني على فمي تنقولو، ما تنبقى نزوق في الهضرة، داكشي اللي عرفت لي راني تنقولو. المهم هو هذا، ها زعما ما كيتفورم يدي فورمات، كيكون زعما قد. هانتوما دابا كتشوفوا، ها هانتوما البنات، ما بغيتش نديرو باش ما ندير. هانتوما شتي، ها هانتوما. ايوا واشكم مبروكه، ودخل عليكم العيد بالصحة والسلامة، وانتم وليداتكم. وديروا لي واحد ال like، وديروا لي تفرجوا في الفيديوهات ديالي، طلعوه شوية راه طايحة ما كاينه كاع ما منمله كاع من بلاصتها. ايوا الحمد لله، اللي بغاها الله هي اللي كاينه. الله يجيب لي فيها الخير، الله يجيب لي فيها الخير. اختي احنا ما نقولوا لكم حتى حاجه. عجبكم هذا الشيء راه غادي تتفرجوا وديروا like، ما عجبكمش نتوما عادي عادي. بنادم ما عنده لاش يغوت ولا يقول شي هضره حتى كلشي فايت. الله يجيب الصحة والسلامه. وانتم البنات هذه هي الحليوه ديالتنا، حليوتنا اللي درنا العيد هي هذه. ولا لا، مبروك عواشركم، مبروك عيدكم، بصحة عيدكم وصحة ان شاء الله نتوما وليداتكم، وان شاء الله فيديو اخر، فيديو جديد، والصحة والسلامة. هذه هي الحلوة ديالتنا، هي هذه. هانتوما البنات، هانتوما البنات، هذه درتها بالشوكولاته، درتها حصيره بالشوكولاته، وهذه درت هذيك ارابيسك ديال ارابيسك، هذا ديال اللي درنا بها. وهذه هي الحلوة ديالتنا، وهذا هو عيدنا، والله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة. وشكرا لكم البنات، شكرا اللي دخل عندي، وشكرا اللي تفرج، وشكرا اللي ما تفرج، وكل شيء زين وكل شيء بحال بحال، وكنا خوت والحمد لله. الله يجيب الصحة والسلامة، وبالسلامه عليكم ان شاء الله تا نهار العيد ان شاء الله، يدخلوا علينا عليكم بالصحة والسلامة. وشكرا لكاملين جميعا، برا واللي لداخل واللي بعيد واللي قريب وكل شيء. الله يعطيكم صحيحتكم نتوما وليداتكم. السلام عليكم هاد الساعة.